بزاف ديال الناس كيبغيو يبداو بالانيتين، ولكن اول مشكل كيطيحوا فيه هو الانستالاسيون، مره نوت جي اس، مره ديبوندونس، مره لي زيرو. ولكن في هذا الفيديو غادي نوريك اسهل وافضل طريقه باش تانستالي انيتين في الدوكر خطوه بخطوه، حتى الا كنتي اول مره كتسمع بالدوكر. انا اسامه، وفي هذا الفيديو غادي نشرحوا كيفاش نانستاليو انيتين باستعمال الدوكر على ويندوز بطريقه سهله بزاف للمبتدئين. حتى الا كنتي اول مره كتسمع بالدوكر ولا كونتينر ما تخافش، غادي نشرح لك كل حاجه بطريقه بسيطه وواضحه. قبل ما نبداو الانستالاسيون خصنا نفهموا شنو هو الانيتين. بكل بساطه هو اداه كتخليك تربط ما بين بزاف ديال التطبيقات ويديروا خدمه بوحدهم بلا ما تحتاج تكودي. دابا شنو هو الدوكر؟ دابا وصلنا لواحد الحاجه اللي كتخلع بزاف ديال الناس اللي هي الدوكر، ولكن في الحقيقه الدوكر بسيط بزاف الا فهمتي الفكره ديالو. تخيل معايا هذا المثال، تخيل عندك ابليكاسيون، وهاد الابليكاسيون خاصو ملفات ديالو، خاصو ديبوندونس، وخاصو واحد الفيرسون معينه، يعني خاصو واحد البيئه اللي خاصه به. المشكل اللي كيوقع بلا دوكر، الا انستالينا كلشي مباشره في الويندوز، ممكن تطبيقات يتخلطوا مع بعضياتهم ويمكن يوقعوا مشاكل في الفيرسيون، ولا ابليكاسيون تخص لي ابليكاسيون واحده اخرى. هنا كيجي الدور ديال الدوكر. الدوكر كيحل هذا المشكل. كيفاش؟ كيحط ليا كل ابليكاسيون داخل كونتينر بوحدو. شنو هو الكونتينر؟ الكونتينر تقدر تعتبره بحال واحد البواط صغيره معزوله. داخل هذا البواط كاين ابليكاسيون فيه ملفات ديالو ديبوندونس ديالو، يعني ديك الابليكاسيون اللي كينوز ديك الكونتينر عندها واحد البيئه ديال هذيك الابليكاسيون. علاش هادشي زوين؟ التثبيت كيولي ساهل حيت دوكر كيعطيك ابليكاسيون واجده، ما كتبقاش تانستالي بزاف ديال الحوايج بيديك. كيقلل لك المشاكل حيت كل ابليكاسيون معزوله، ساهل في النقل، تقدر تخدم نفس المشروع في اي بي سي ولا سيرفر. والدوكر كيخلي الانستالاسيون ديال انيتين يكون سهله ونظيفه. فوالا دابا غادي نمشيو للموقع الرسمي ديال الدوكر. غادي نمشيو باش نانستاليو الدوكر ديسكتوب، كياخذ لينا شويه د الوقت. فوالا ها هو تانستالا ليا الدوكر ديسكتوب عندي. كنمشي كندخل الدوسي فين تانستالا ليا، كندخل ليه، كنخليه كيف ما هو. كيكمل الانستالاسيون كياخذ واحد شويه د الوقت. انا غادي نسربي الفيديو باش ما يجيش ليا الفيديو طويل. فوالا ها هو كمل ليا. دابا خصني ندير كلاوز، وفي نفس الوقت غادي يطفى ليا ويشعل ليا البي سي ديالي. دابا كنمشيو وكنجربوا الدوكر. دابا غادي نفتحوا السي ام دي ديالنا ونكتبوا دوكر فيرسيون. شنو كيدير ليا هاد الكوموند؟ كيقول لينا واش الدوكر تانستالينا ولا لا. الا عطاك الفيرسيون راه كلشي مزيان. دابا غادي نمشيو نانستاليو انيتين. وصلنا اهم خطوه، غادي نكتب في الكوموند ديالي. هاد الكوموند كامل باختصار كيشغل ليا الانيتين داخل الدوكر كونتينر، وكيخليه يخدم ليا في اي بي لوكال اللي هو 127.0.0.1.56.870، وكيحدد ليا بور اللي هو 56.870. لي بروتوكول ديالو HTTP، والروابط اديتور الفيرسيون ديال انيتين اللي هو 1.82.3. يعني الهدف ديالو هو يانستالي لي انيتين لوكال على البي سي ديالي باستعمال دوكر بطريقه معزوله وسهله. بالنسبه لهاد الكوموند غادي نخلي لكم في الوصف باش تقدروا على انكم تخدموا به. دابا غادي تانستالي انيتين، كياخذ لي واحد شويه د الوقت. دابا غادي نمشي وغادي نهز هاد الاي بي هذا، غادي نمشي للنافيغاتور ديالي وغادي نحطو. فوالا دابا بات لي الواجهه ديال الانيتين. اذا خصنا نصاوبوا واحد حساب في الانيتين. دابا غادي ندخل المعلومات ديالي.
فوالا دابا صاوبت الكونت ديالي في انيتين. بالنسبه هنايا كاين معلومات اعتياديه تقدر تعمر شنو ما بغيتي ماشي مهمين. فوالا هنا كنصاوبو الكي ديالنا باش يتاكتيفي ليا الانيتين ديالي باش يولي عندي forever باش نقدر نصاوب ما لا نهايه ديال الورك فلو. خصنا نمشيو للجيميل وكندخلو الايميل ديالنا. هنا كنلقاوهم ديجا صيفطوا ليا واحد الميساج، كنقدروا نهزوا الكود اللي صيفطوا ليا ونمشي للسيتينغز ونحط فيه داك الكود، ولا نقدر فقط انني نكليكي على هاد البوطون هادي وكيديني نيشان وكيولي ليا الكونت ديالي اكتيف. وبهاد الطريقه كنكونوا انصالينا انيتيم باستعمال دوكر. دابا تقدر تصاوب اوتوميشن ورك فلو ديالك بكل سهوله. الا عجبك الفيديو دير لايك وسبسكرايب. الا كان عندك اي تساؤل واي مشكل وقع لك تقدر تخليه في كومونتير ولا تصيفط ليا في فيسبوك ولا في انستغرام كاينه في لاشين. والا كان عندك اي فكره بغيتي تخدم عليها وما عرفتيش كيفاش خلي ليا في كومونتير وغادي نصاوب لكم فيديو. تسناو فيديو جاي ان شاء الله.